Jungle. هلا والله شباب، هلا والله اساطير. رجعت لكم اليوم مقطع جديد عن لعبة الجار المزعج. الحلقة الماضية وقفنا هان مثل ما تشوفوا، ولعبنا الثلاث حلقات هذولي. اليوم ان شاء الله راح نلعب الثلاث مراحل هذولي ونحاول ان نوقعه ونخليه يعني يجيب العيد. okay، راح نبلش من هان فطيرة التفاح ونقول يا رب. نبلش. okay ابدأ. لازم نجيب حاليا 6 او 7 نقاط. حلو حلو، على النقطة الخامسة نقدر نفوز، يعني إذا مرحلتين ما لقيناها okay بيكون شيء easy. بداية خليني أجي أفتش هنا. okay حركاته يطبخ هاي بالميكروويف. حلو وحلو كالعادة. نجي لهنا نشوف تحركاته بالضبط. يجي يستنى يطبخ الكيكة وشوف الحركة اللي بعدها، مش حنعرف نتحرك احنا مثل حركاته. شو نقدر نجي لهان. okay ناخذ هذه نحطها، ناخذ الصابونة برضو، الصابونة حطها هان. okay تمام. شو يجي يسوي هنا؟ okay راح يروح يغسل. حلو، بعد ما يخلص من الغرفة هاي يروح يغسل. نشوفه اذا يطلع فوق على الغرفة هاي ولا لا. ما اتوقع لانه التلفزيون طافي. مشان هيك على السريع تعال هان. okay خليني احاول اخذ هذه. okay شوف شو في هنا. okay هنا في بيضة. تمام راح يروح ياكل تمام لازم اروح على الحمام. okay تمام نجي لهان ناخذ هذه. حلو ممتاز ممتاز. بداية نجيب هذه نحطها هان على السريع قبل ما ياكل، وحط هذه حطها هنا برضو. اوه طير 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 طير. okay لازم احط هذه هنا. تمام خلاص، مشان هو راجع يشوفها هسه، وبعدين نطلع لفوق نحاول نحط له هذولي. شو هذه؟ هذا بامكانه ان ينبت شعر على صدرك. okay لازم احطها مع هاي. هنشوف هسه شو يصير بو هنا. okay اتبهدل المسكين. زحط روح الله معاك. okay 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 خليه يشوف صورة امه هسه ونطلع لفوق. اي اركض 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 اركض. اجا؟ لا ما اجا، لا ما اجا، انا خفت على الفاضي. تمام خلينا بس ناخذها ونطلع لفوق هسه. تمام في عندي هانا لازم. okay هاي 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 حطها هانا هسه. okay هاي حطها هان. okay فكرته كشفني. تمام رجع فقع مرة ثانية. حلو okay اول ما يطلع فوق خلينا نروح لهنا ونحاول اني احط هاي. تمام جيب جاي. okay خلوه يغسل هسه. انظر الى عطر ما بعد الحلاقة. شو هاي؟ اقدر احطها هان؟ لا ما اقدر. تمام اطلع هان خلاص. اتوقع انه حلو. تمام هسه لازم اجي اخرب هنا. okay بداية نجي نخرب الميكروويف. حلو وبعدين احط هذه. okay حط هاي هان بدلها. حلو. وبعدين احط هذه هنا. okay حلو. شوف شوف شعر دقنه، شوف او شعر باطو. okay okay خلاص، هذه اتوقع انه احطها هنا بالمكان هذا. okay راح احطها هذه. okay او هاي. هسه راح يجي التشان ياخذ اثنين. حلو okay خلاص انزل تحت. okay لقد تم جن جنونه. فصل، خليه ينظف براحته. تمام خلاص خلصنا حاليا. خليني بس شوف الجار هسه شو يصير بوه. okay حلو حلو، ظلن اثنين اللي هي هاي وحدة واللي هان وحدة. okay ممتاز، خلص مسكين. هسه عاد يقعد يرش عليها. روح طير. اخر واحدة معانا. حلو مسكين شو صار بوه. تمام يلا خلينا نجي الان نشوف هسه عند اخر شي. هاي الصمغ راح تعلق بيده وراح نفوز ونخلص من اول مرحلة بالعملات الكاملة. okay شوفوا معانا في طابق ثالث راح يفتح معانا لقدام. ايوه. تمام فزنا اول مرحلة. حلو اللي بعده. حلو هاي هي اللي بعدها، مفسد البهجة العجوز. okay راح نخرب بهجته للمسكين. حلو في عندي هان على السريع شنطة ولازم نراقب تحركاته. okay هنشوف هذه. تمام حلو، وين رايح هذا؟ يلعب طابة. تمام okay كرة البولينج راح احطها بدال الطابة، واضحة هاي. تمام راح احاول احطن كلن مع بعض، لكن بداية خليني لازم طلعت فوق، لازم اني طلعت فوق، بس يلا عادي. راح يجي على شم ريحة الزهرة هاي. okay حلو، ومن ثم يروح على الحمام ولا يطلع فوق؟ okay يروح يعزف. حلو حلو، خليني افوت على الحمام هسه واشوف شو اقدر اسوي شغلات هنا. تمام ناخذ هاي واخذ هذه. حلو شوف اذا في هنا شيء. ما في شيء. بداية نحط هذه هنا وشوف اذا في مي. okay راح احط هذه فوق المية. نجي لهان. okay تمام. في شيء هنا اتوقع اني تمام. نجي لهنا، احاول اني اشوف هذه هان. تمام حط هذه هنا وحط هذه هان. okay لازم تجي الطابة لحتى اقدر اخرب عليه. okay تمام. انزل. اوه حرام حرام حرام، لازم حطيت هذه هان على السريع، بس اتوقع راح يكشفني مباشرة، ما راح لحق. okay المسكين راح بها والله. حلو هسه مباشرة راح اجيب القلم واخربش على صورة الحجة تبعيته، وبعدين احط هذه هنا. تمام وبعدين اطلع فوق مباشرة. سريع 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 سريع، الحق الحق الحق. okay هسه راح يفوت على المغسلة هان. تمام تعال هان. هسه فقع من صيف الخربوش، هسه شم الريحة وراح يتبهدل بها. okay تمام، خليني اجي لهنا. حلو. تمام خلاص خلاص، كافي كافي. اقدر ارجع اخربش. تمام اشوف انا اقدر اخربش. okay اقدر اخربش هان. حلو. لا ما اقدر. تمام لازم مرة تمام تمام تمام، ما عاد الحق ما عاد الحق. تمام خليني اجي لهان بس على السريع، اخرب هاي الطابة وبعدين okay. وين الطابة؟ وين الطابة؟ طابة يا مدير، كمشني كمشني كمشني. لا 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 ما كمشني الحمد لله. خليني اجي لهان مباشرة، احط له الهاية، اخربش له على الموسيقى تبعيته، وبعدين ارجع اسوي له الطابة مرة ثانية. okay لازم اكون قريب من هنا. حلو، وخلينا نشوف الخربشة تبعيته. okay يشم الوردة يطلع يعزف هسه. مع الخربشة هذيك اتوقع اني اقدر احط هذه الطابة هاي بدل الطابة يعني، واروح. وعادي اذا كمشني مرة واحدة مو مشكلة، شيء طبيعي او شيء easy. okay طابة طابة على السريع، طابة يا مدير. لا ما لحقت، حرام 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 يا اخي، والله كبست عليها كثير، حرام والله. okay okay المرة الثانية على التوالي. خليني ارجع اضغط الدورة التعليمية. لا لا اضغط للمتابعة. رجع خربش هنا. okay على السريع اطلع فوق، خليني ارجع اخربش له هنا. okay لا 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 ما شاف صورة الوالدة تبعته. اوه على السريع اطلع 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 على السريع. okay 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 لازم هسه ادقق على الطابة. حلو. خلها تجي الطابة على السريع هسه واحطها، واتوقع انه الحق اسويها. اتوقع خلينا نشوف. حرام. okay okay بدلتها، اتوقع اني بدلتها. okay اتوقع اني بدلتها. حلو راحت رجله مسكين. ظلت شغله. okay خلاص الرجوع الى ودي. تمام اخر مرحلة ما لازم اخسر بها. هسه راح يجي الشوم. شوف في هان شغلات نقدر ناخذها ما اتوقع. okay هاي، okay هاي هاي هاي، بس شو اقدر اخذ بها هاي؟ او شو اقدر اسوي بها هاي؟ okay هسه نشوف. حلو ما اقدر اسوي شيء خالص. اتوقع انه خلاص لازم نطلع، او اقدر اجي لهنا الاقي شيء ثاني او غيره غيراته. ظلت شغله واحدة ما اعرفها. okay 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 ارجع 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 سريع سريع لا نروح. okay تمام. Okay، اخر لحظة. اتوقع انه في شيء هنا عند هذه، اكيد في شيء، مو حاطينه هيك عبثا. خلني اشوفه واتاكد. تمام حلو. خلاص ما في شيء. اتوقع اني راح انسحب انا. تمام استمر، انهاء اللعبة. دقيقة، شلون اقدر اني انهيها؟ تمام انهاء اللعبة اتوقع. خلاص حلو حلو حلو. قولوا لي الشغلة الأخيرة شو هي؟ يعني جبنا 7 من 8، شيء ممتاز، بس الأخيرة قولوا لي إذا كنتم تعرفوها شو هي. مفسد البهجة. Okay يلا نقول يا رب. وقت الاستحمام. حلو، لازم نخرب عليه حمام وهسه المسكين. والله اني ظالم. شكله راح يظل ينزل على الحمام ويطلع بشكل كبير. Okay تمام تمام، راح يقرا على الكرسي هسه. تمام، تعال هنا تخبى، خلنا نشوفه بعد ما يخلص هنا راح يجي يقرا، ياكل هيا ويروح على المكان الثاني. Okay هنا خليني هسه انا اجي لهنا. خرب او لا، خليني اجي لهنا. Okay لا، ولا اقول لك تعال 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 تعال، ما ودي هسه اشوف شو يسوي حاليا غير لحتى اخلص واشوف وين يروح. Okay راح يروح يتحمم. حلو okay حلو حلو حلو. بعد ما يخلص حمام يجي لهنا هسه ننطيه واحدة، 2. تمام حلو. هذه راح اخرب الرسمة مع هذولي. تمام تمام. Okay مملح اسود مقرف شكل شيء متسخا. حلو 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 حلو. تعال هان مباشرة، تعال هان. جيب لي هذه، خليني اسوي له 3 افخاخ انا. تمام. حط لي هذه هان. تمام على السريع، وجيب لي هذه مباشرة. حلو، حط لي اياها هان، وحط لي هذه هان. تمام. لا حرام، خلاص خلاص يلا. Okay روح روح روح. اتوقع انه هاي نحطها بمكان ثاني او هنا، احتمال نحطها هان. اوه راحت علي، ما سويت له هذه. Okay هسه احطها، حرامات والله. Okay خلاص عصا. Okay تمام. خلاص خلينا نجي الان. زحط. Okay المسكين فصل خلاص. تمام خلاص تمام، خلينا نطلع فوق نشوف. حلو قاعد يتحمم هسه، خلينا احنا نجي لهنا. تمام ناخذ هاي نشوف شو نقدر نسوي. نجي هنا نحط هذه هان، هذه نحطها هان. Okay هذه نحطها هان. تمام هاي نعرفها. لازم هسه اجي ادور هنا او ما جيت شفت الحليب، الحليب ما... Okay لازم ادور فوق بعد. نجي لهنا. خلاص شخبر. فصل المسكين. تمام خليني اطلع فوق، اطلع فوق واشوف خلاص كافي، هاي شفناها كثير. نجي لفوق او نشوف شو في خراب او شو اقدر الاقي بالمكان هذا. اقدر احط هذه هان يعني. تمام او هذه هان. تمام اخرب هذه. لا Okay هاي هان، هاي هان متأكد. هذه متأكد انها هنا. حلو. حلو حلو. تعال المكان هذا، تعال المكان هنا. تمام، اجيب هذه مثلا، وين احطها هاي؟ جيب لي هاي. okay، انا لازم لا حرام حرام راح يجي. okay لزقت لزقت لزقت. okay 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 okay، خلينا ننزل، خلينا ننزل على السريع. الحق اسويها هاي ولا لا؟ okay okay، راح ياكل هاي، راح الحق اسويها خلاص. اجيب هذه او لا؟ اسرع سريع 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 سريع، اطلع اطلع اطلع. تمام، هسه هذه تعال هان، خليني اتوقع اني اعبيها مي. كمشت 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 كمشت، راحت بها. اوه حرام حرام هاي. تمام تمام. okay حلو، حطني انا. خليني هسه ابدل هذه بهاي. يا اخي شو هاي؟ okay حطها هان، وهذه حطها هان. ليش طب؟ تمام تمام، لازم اروح هسه اعبي هاي المية القنينة، اتوقع لانه تمام. نيجي لهانا. اوه راحت المي. في شي هنا حلو حلو حلو. شو هذه؟ استخدام، خليني اتخبى نشوف. اعطاني اثنين شغلات، منبت شعر تمام، وفي هاي كرات ملونة صغيرة. okay الكرات اتوقع احطها هنا، وهاي وين احطها؟ هاي ملمع احذية اسود مقرف يجعل كل شيء متسخا، ويجب ملء هذه الزجاجة. okay راح نمليها من هنا الزجاجة هاي، هاي easy. خليني بالاول اجي لهنا. بابا اتخبى اتخبى اتخبى. okay okay لحقت لحقت لحقت. تمام. تعال هان، تعال هان، عبى الزجاجة هاي. تمام حلو، يلا. خلينا نتخبى هسه ونشوف وين نروح. okay راح يجي ياكل هاي حاليا، راح احطها هاي هنا، ومن ثم شو هذا؟ مثبت شعر، كيف يمكنني وضع هذا؟ okay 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 تمام تمام. الحق الحق الحق. okay okay لحق لحق لحق. تمام اطلع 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 سريع سريع سريع. okay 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 لحق لحق لحق. okay لحق، حلو حلو الحمد لله لحق. تمام. جيب لي هاي حطها هان، حلو، واجي لهانا. تمام شوف شوف هسه هسه راح يصير عبارة عن شعر هسه. okay راح بقى. حلو، حاليا هسه راح ابدل هذه احطها هان. تمام وين اروح هسه؟ هذه ما اتوقع انه انا هذه هان. okay خلاص اتوقع انه خلاص هسه راح فوز. اوه لا لا خلاص خلاص خلاص، خليك انا خليك انا. هذه الصراحة ما اعرف شو هذه، احتمال احطها هان بالمي. راح احاول اني اسويها مرة ثانية. هسه وين راح يروح؟ okay خلوه يجي لهان. خليني okay راح حاول مرة أخيرة معاه هذه واشوف هاي، احتمال احطها بالمية نفسها. تمام حاول بها مرة أخيرة. okay راح بها والله. خربنا عليه اكلته المسكين، راح بقى. تمام، هسه راح يشغل المية وراح يطلع. ونشوف احنا نحاول نحط هذه بالمية، نحاول ونشوف اذا ما زبطت عاد تقولوا لي هاي شو اسويها او شو احطها وعلى وين. يلا يا رب. تمام، خلينا نحطها هان ونشوف. ان شاء الله هي الاخيرة. لا مو هي. Okay شباب، خلاص راح ننهيها هان، وقولوا لي انتم بالتعليقات شو كان حلها. Okay، هسه حاليا رحنا لمرحلة جديدة، راح اختم هنا. شكرا لكم على المتابعة، اتمنى انها كانت يعني مشاهدة ممتعة للجميع. نختم مقطع بصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين.